قلت لك نعاود شعري vite fait بال lisseur parce que البارح كي رقدت عرقت شويه. وقبل ما ندير lisseur لازمني ندير له dry shampoo. Sans pitié قولها والريبيتي بغيتي اللي نديك ولا نكدنابك. الراي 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 الراي. For the first time راح نسيي dragon mango dragon fruit من عند ستاربكس. مالف ناخذ دايما strawberry iced chai في الصيف. كان beaucoup بنين. بنين. بنين خير من strawberry iced chai. انا يعجبني strawberry iced chai. Strawberry I like it. هي. What do you think about this? تجيني انا je préfère هذه. هي محلاها. يخبيو حاجات حتى ما عندي. جد حتى مع حوايجك تو اصلا. Now it's dinner time. Bien sûr ما عملتش ندير. واحده فيكم بروبوزات لي قالت لي لوبيا مشتو مشتو لا مشتو لا مشتو مشتو هي normalement اسمها. Donc راح ندير اللوبيا مشتو وراح نديرها sautée بالثوم. Par contre انا حبيت نديرها بالثوم صح. انا la seule recette اللي نعرفها هي تاع الثوم. انا حبيت نديرها à la base ب la sauce حمراء. Donc تعيشوا اذا تعرفوا la recette تاع la sauce حمراء قولوا لي كيفاش نديرها. En fait حبيت نديرها sautée mais en même temps بالطوماطيش genre sautée بالثوم بصح بالثوم كي تفلسف في الكوزينه parce que مانيش راح ندير معاها لا اللحم لا ولا على بالكم ما ياكلوش اللحم. Donc راح تكون لوبيا موستو genre ناشفه. اذا عندكم une recette زعما تجي جواز ولا تعيشوها لي parce que مانيش حابه نديرها sautée parce que sautée تجي ناشفه وحدها. بصح راني حابه نديرها بالطوماطيش صح. ما عرفتش la recette لي مالف ماما طيبها والله العظيم غير راحت لي فين عيط لها باش تجاوب باش ندير. المهم Alors, merci beaucoup pour tous vos messages. وحده les recettes bien détaillées. قالت لي قطعي سنينات توم، قطعي حبه اسكرفجي حبه بصل ولازم لي الرند والطوماطيش نديرهم هادوما كامل يتقلاو شويه ومن بعد تيك نرمي لهم اللوبيا اللي خليتها تغلي. Donc انا اللوبيا تاعي déjà غليتها راح ندير la sauce دوكاتيك وكي تبدا تبقبق لي نحط فيها اللوبيا. Merci pour tous vos messages. J'espère que تجي برك بنينه وما تجيش ناشفه. زعما نكثر منها زعما نكثر منها الطوماطيش ما تجيش ناشفه. ندير الخبز باش تتهور صح. انت تكمل دير هذا وانا ندير الخبز. لا ما نكملش ندير صح نحب ندير الخبز. قص لي هذا الكل تو نجي انا نصوتيهم كل شيء. يا وتخليني ندير اغرام. واو رميت. اسمه اغرم اقوران ولا اغرم ماقوران؟ اغرم ماقوران. اغرم اقوران. ماقوران. اغرم اقوران. هادو هما الطقوس. خرج مني. نبدا اوانيسي ساداتي. عمري كنت صغيرة الحلم تاعي كان نخرج طباخه ماهره. يا والله ما كنت ندير في الكوزينة، كنت نحكم طباسه فارغين والكيسان ماما تعطيهم لي parce que على بالها بلي j'adore نموت على هضره جو نستي في الطباسه. كنت نشوف واسمها هذيك يا ربي سيده رزقي، كنت نشوف سيده رزقي كنت نحط هكا طباسه فارغين وكيسان فارغين كيما هي، ونبدا نقول اليوم مرحبا بكم في مطبخ السيدة رزقي، راح نديروا اليوم recette تاع الخبز، نبدا نهضر مع الحيط وندير زعما روحي نخلط ونطيب. خيطلات انا من والماكله من وكل واحد في طريقه. المهم راح ندير اغروم، قلت لكم نديروا السميد. bon انا حنكثر شوية parce que اللي حابة يجهز خبزات. نديروا الزيت، شوية خميره والماء، ونخلطوه ونطيبوه. الخبز تاعي طاب، جاب الصفار parce que عنده la lumière. زوجي العزيز خذ بيدي الى الجنة، خذ بيدي الى الطاولة لنتعشى. شويكم اجمل خبزه واكبر خبزه في التاريخ. قدو تفوزني تزداج نخبي بها وجهتي، نخبي بها وجهي. نحي الزوم.